ലാപ്ടോപ്പിൽ പ്ലേ ചെയ്യാം. പക്ഷെ ഇവിടെ എല്ലാവരും കേൾക്കും അന്നേരം. മുതലാളി വന്ന ചെക്ക് ചെക്ക് ഇതൊന്ന് നോക്കി ചെക്ക് ചെയ്ത് ഓക്കെയാ, തട്ടി നോക്ക്. Hello check 1 2. Give the Sheikh the mic. الحين حولناه. പിന്നെ നിങ്ങൾ പതുക്കെ മൂവ് ചെയ്താൽ എന്തായാലും കിടന്നു. ഇവിടെ ഇപ്പോൾ ഓടി ഒന്ന് ലെവൽ കുറച്ചിട്ട് തുടങ്ങുന്ന സമയത്ത് കൂട്ടണം. ഞാൻ അലക്കുമ്പോഴൊക്കെ ലൈവ് പോകാം. السلام عليكم. شلونك؟ طيب അത് പോകത്തില്ല, ഭയങ്കര പാടാണ്. 10 drops already. മാറ്റിക്കോ 720. يا شباب استريحوا، تفضلوا استريحوا. കീ പിടിച്ച് ഒന്ന് സൗണ്ട് ഓണാക്കാം. കൈ പിടിച്ചോണം. اكثر واحد شهر، اكثر واحد اسمه موجود. شارع حلوها موجود اليوم. لا عبد شارع طوع، لا طوع الحين ما، لا ما يروح، لو في صحة راح. صاجع، اي نعم، أوه. اي نعم نعم نعم، هو خليفة حسين عقب على اخوه محمد، اي محمد. اوه الله طبعا. One more, one more. Here, this camera. Here, here, here. Okay, see. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين الذاكرين التالين لكتاب الله تبارك وتعالى والمسبحين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه عدد ما ذكره الذاكرون الابرار، وعدد ما تعاقب الليل والنهار، وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى اثره وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فاسال المولى الكريم باسمائه الحسنى وصفاته العلى ان يبارك في هذا الزواج، وان ينعم فيه على الزوجين بنعمه الموده والسكن والذريه الطيبه الصالحه المباركه. وبعد، فقد اطلع الاخ صالح بن محمد بن عيسى الرميحي على عقد الزواج المدون فيه تزويج ابنته عائشه على الاخ محمد بن حمد بن راشد بن عيد المنصوري، واطلع على الصداق المسمى بينهما، ووافق على هذا الزواج بتوقيعه. أسأل المولى تبارك وتعالى أن يبارك في ذلك. وعليه فأقول للأخ محمد: قل قبلت الزواج والنكاح من ابنتك عائشة على سنة الله ورسوله، وإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان على الصداق المتفق عليه، جعلها مبارك. بارك الله لكم، بارك عليكم، جمع بينكم خير. مباركين، جعلها مبارك. مباركين، مباركين يا ابو محمد، جعلها مبارك. مباركين يا ابو راشد، جعلها مبارك. مبارك مبارك ان شاء الله. جزاك الله خير، يعطيك العافية، الله يبارك فيك. الله يسلمك. المختصر المفيد الشيخ ترى المختصر المفيد ما خلاك بعد تحكي وايد. مشكور يا ابو محمد، الله يسلمك، الله يطول عمرك، الله يخليك. مبروكين. جزاك. تسبقون في العيال ان شاء الله. شيخ كيف حالك؟ طيب ان شاء الله طول بعمرك وصحتك. مبارك ان شاء الله. تعبنا. هاي ولد احمد. محمد بن علي بن طيب. حياكم، تفضلوا سامو، حياكم تفضلوا. الله يسلمك. وجودك بركة. الله يطول. حياكم. خلاص. انا ما مواطن، بس بركة، انا مواطن بس بتبارك عليهم. لا بروح ما كل مرة يجي هذا. بيتنا محل. اكيد اكيد. لا تدور على العشاء فوق. حياكم محمد. لا ما عليه، الربع يروحون. الربع يروحون. حياكم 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 حياكم. عشان يلا. Okay, ready? محمد تعال سير. إذا رحت في KG 2 هذه بيطيح. بصير KG 2؟ ها؟ بصير KG 2؟ انا بصير grade 4. إذا خلصت KG 2 أنا في أي صف؟ ها؟ إذا خلصت KG 2 أنا في أي صف؟ Grade 1. عقب لا، إذا خلصت KG 2 مو grade 1. بلى. KG أنا. اي KG بعدين grade. خلصت KG 2 بصير grade 1. عن grade 3 4 3. إذا خلصت كلها بروح college. أنا بروح college مال شرطي. لين كبر شنو بصير؟ شرطة؟ بصير شرطي. أقدر أتكلم لين أصير بوزي. شو اسمه صديقك؟ أي صديق؟ cousin ولا twin؟ لا، صديق في المدرسة. حمد قصدي محمد يوسف. محمد يوسف؟ بعد. عزيز my cousin. بس يوسف أنا بسميه أخوي الصغير عزيز. عزيز. اليوم ودوه شالوه الظاهر ما تم. شنو؟ محمد ترى فيديو سيلفي. كله يطقني. مرة طقني أحد ما أعرف. ماما سلوى؟ لا. ليه ويا يوسف؟ لا، بس من زمان. مرة من زمان حتى مينو في WC. مينو؟ إيه. في WC. في الحمام. ذبحني يعني انا ما راح اشرب منه. محمد ترى أنا أول بعد من الصف كريته ويا ربع. صدق؟ أنا ماما. يلا قبل اي سياره يلا. One more, one more. Yeah, here. لكن الصوره الوحيده سيارة بيحط صورة الصوره الوحيده ما فيها. سيارة بيحط صورة. ها؟ الفيديو. انا اقول انا صور سياره وما شفت لهم. ايه. عمل خبره في اعلام ما يحتاج. اكيد خساره اكيد. ما اذن الحين. لا يسهل يا انا قلت لك اليوم.